مسلسل ضيع ضيعة اللي مشهور معروف فيه جودة وأسعد والمختار، ويعني المسلسل معروف ومشهور عالميا، المسلسل ضيع ضيعة. رح ندخل كلياتنا سوا على ضيع ضيعة ونشاهد ال vlog جميعا. ولا تنسوا عن جودة وأسعد وأبو نادع. bye bye. يا ضيعة مبعوثك يوم، مهما علي كتر اللوم، انت عيوني وانت النوم، وانت الدمعة عخدودي. مشتاق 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 يا عيني يا وين. طب هي صرنا نحن بضيعة ضايعة بمكان هون المختار. تعال تعال شوف، بدي اروح عند عفوف، بدي صور لي. انا برجيكم الشباك، انا برجيكم الشباك عفوفة. تعال وعفوفة اطلعي يا عفوفة. هلا بحبك بحبك، بس ما مش قادر اتنفس. شاوي عفوفة بتعرفوها بضيعة ضيعة بالمسلسل، وقف هون. ومين كان هذا اللي يحبه؟ سليم. سليم يا مو أنا سلينجو. بس ما المطبخ. واقف كان يطلع يوقف هون. الشباك من غادي مو من هنا. من هين؟ في شباك ثاني. هاي هون عفوفة، قرب الكاميرا. هون عفوفة حبيبة القلب هيك بنص ضيعة ضايعة. صحلة صحلة. ما عم ترد علي. احسك انت العاشق مو سليم. ايه ايه والله انا العاشق وسليم الله يرحمه. هون المختار لما ينزل ويشوف سليم عم يطبق عفوف، فيا ولي يا ولي. تعال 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 عندك. هيك المختار كان يقعد ويشرب كاسة متة. شوف على اطلالي، بس كان في كتير كذب. ها هلا بدنا نخلص من عفوفة ونروح عند جودة واسعد سعد. طبعا يا اخوان ما في شيء من واجبكم، البيت مسكر وسرقوا لي المفتاح، لكن لحتى صاحبي اسعد الجيجات سرقوه والمفتاح سرقوه، لكن الجيجات بس لساتهم عايشين من هذيك الايام. بيرو بيرو بيرو. هاي هون وقت كنت اطلع انا وصح لي لابو نادر وللمختار هون. يا مو يا مو تعال تعال. ها واحنا جاري اسعد. كيفك يا اسعد؟ يلا لك وين بديعة اشتقت لها؟ يمو بعد كم سنة تجي تعطيني حضنة. شوف هاي كنا نقعد هون انا وبديعة نضل نعلف بزر للصبح. فرجينا يا حرام كيف صار بيتك يا صاحبي؟ وينك يا بديعة اشتقت لك. طبعا شايفين يا شباب هذا vlog ضيعة ضيعة بمسلسل جودي، اكيد الكل بيعرفه. تمام، خلينا نروح. المشكلة بيتي انا بعته لهيك جيت على بيت صاحبي. كون معي تمام. وهاد ركبت له قفله جديد مشان مين؟ مشان صاحبي اسعد، لاني حرامي دجاج. شو هلا شو بدنا نسوي؟ البيت من تاعنا ابو فطاس وبيت اسعد، خلينا نفتل فتله. ديرو ديرو، بعدين بدنا نروح عند ابو نادر. ديرو لا تعال قوم قوم شوي. روح اسعد، وينك يا بديع؟ لك نسيت كل البزر بالسيارة. يلا معلش معلش، تعال تعال. يا حرام بيتك يا اسعد يا صاحبي يا صاحبي. طلع طلع. هذا بيت اسعد؟ اي والله. مهدود يعني. من كثر ما سرق لي الدجاجات الله بهدله. طلع مهدوم. شباب انا كنت خبي الدجاج، ايوه هون، طلع هون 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 خبي الدجاج مشان صاحبي. يا بديعة، صحيح انا طلقت لبديعة. بدي اروح، بدي اروح. هلا بدي اروح عند ابو نادر وبدي اقول له يطوع الاربع حارات لحاله. بدي اروح، بدي اروح هلا. اخوان هلا انا خلصت بيت صاحبي جودة وبيت صاحبي اسعد، رايحين عند الرئيس ابو نادر، عندي شكوى على صاحبي بس لا تقولوا له. يلا. حسون. او سيدي. روح بتطوق لي اربع مفارق لحالك. الاربع مفارق يا سيدي؟ ايه الاربع مفارق. الاربع مفارق لحالك، ايش بقى؟ يعني بقى شو بقى؟ بقى بحط الموتور على مفرق وبطلع انا على مفرق. يا عيني عليك، انا بحبك. بشق حالي نصين. انا ليش بحبك؟ لانك فهمان. سيدي بشق حالي نصين، بحط مفرق بمفرق، بصيروا اربع مفارق. انا داخل اريح، اخذ غفي غفي. تنام ما تفيق يا سيدي. اذا صار شيء بس رن لي. لبعث لك المرافقة. يخرب بيتك يا حسن، ما بتأمن فيك شيء، ما بتأمن فيك شيء. شوف النشح، شوف شوف، كنا عم نقطع عملتي او تركنا ورا. هلا نستنى جودة واسعد. شكلت راح عملت اليوم. شايفين يا اخوان هذا محل المخفر ابو نادر وهيك شغل الله حيه. وبعد حسان اربع مفارق بعته لحاله، الماتور لحاله هو لحاله. ضايقان شو؟ ضايقان. ورجيني هون، هون كان الجن عم بقول يا ويلي ايش قد قضينا ايام هون. يا محمد يا ابو نادر. اوه شوف شوف. ليرو لهلا بدي اروح. تعالي نقعد برا الشرطة.